بنت مني القصيدة في ثياب الصبح، ألقت صمتها في ماء وجهي، فاغتسلت بعطرها ومشيت مزهوا كأني أرتقي معراج هذا الشعر وحدي لا ينازعني أحد. أنا هالك حتما، فما الداعي إلى تأجيل موتي؟ جسدي يشيخ ومثله لغتي وصوتي. ذهب الذين أحبهم وفقدت أسئلتي ووقتي. أنا سائر وسط القبور أفر من صمتي لصمتي. أبكي فتضحك من بكائي دور العبادة والملاهي، وأمد كفي للسماء تقول رفقا يا إلهي. الخلق كل الخلق من بشر ومن طير ومن شجر تكاثر حزنهم، واليأس يأخذهم صباح مساء من آه لآهي. حاولت ألا أرتدي يأسي وأبدو مطمئنا بين أعدائي وصحبي، لكنني لما رحلت إلى دواخلهم عرفت بأنهم مثلي، وأن اليأس ينهش كل قلبي. أعلنت يأسي للجميع وقلت إني لن أخبي. هذا زمان للتعاسة والكآبة، لم يترك الشيطان فيه مساحة للضوء أو وقتا لتذكار المحبة والصبابة. أيامه مغبرة وسماؤه مغبرة ورياحه السوداء تعصف بالرؤوس العاليات وتزدري التاريخ تهزأ بالكتابة. أنا ليس لي وطن أفاخر باسمه وأقول حين أراه فليحيا الوطن. وطني هو الكلمات والذكرى وبعض من مرارات الشجن، باعوه للمستثمرين وللصوص وللحروب، ومشت على أشلائه زمر المناصب والمذاهب والفتن. صنعاء صنعاء يا بيتا قديما ساكنا في الروح، يا تاريخنا المجروح والمرسوم في وجه النوافذ والحجارة، أخشى عليك من القريب ودون ما سبب، أخاف عليك منك ومن صراعات الإمارة.